السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اجمل اخوات في الكون؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال دايما يا رب. وحشتوني قد الدنيا دي كلها، منوريني ومشرفيني دايما. النهارده ان شاء الله روتين جديد، يلا بينا نشوف هنعمل ايه. بس قبل بقى ما نبدأ ما تنسيش تحط اللايك بتاعك الجميل، وما تنسيش تشتركي في القناة لو اول مرة تشوفيني. اشتركي بالضغط بالزرار الاحمر اللي تحت الفيديو، اشتراك او سبسكرايب. النهارده ان شاء الله هقولك بعمل دورة التنظيف بتاعتي للغسالة ازاي. كل شهر لازم الدورة دي تتعمل عشان تحمي الغسالة بتاعتك وتحافظ عليها وتخليها لك كده ايه، تشتغل معاكي زي الفل. اول حاجة خالص معايا بفتح الدرج بتاع الغسالة وبحط فيه خل. بحط الازازة كلها لو انا ما عملتهاش، يعني مثلا لو انا اجلتها شهر وما عملتهاش بحط كل ازازة الخل. هتقولي ليه الازازة كتير؟ لا مش كتير. ازازة الخل دي هتحافظ لي على الغسالة بتاعتي، وهتخلي مفيش رغوة كده تنزل من الجناب زي ما الناس بتشتكي ان من الباب كده بتاعها او من الدرج بتاعها دون. في رغوه كده بتنزل كتير. لا مش هتلاقي الشكوى دي خالص عندك، يعني دي مش هتلاقيها خالص عندك. بالعكس هتلاقي ان الغساله بعد كده ريحتها هتبقى حلوه، ومش هيبقى ليها لا ريحه كمكمه ولا اي حاجه. اهم حاجه تمشي بس على الخطوات اللي انا هعملها دي. هنحط الخل في الدرج تمام، وهنرجع نحط كمان على الكاوتشه. خلاص هنحطها على الكاوتشه اللي هي الرمادي دي اللي هي بتبقى في الغساله من جوه في الحله، وهنحط شويه كمان في الحله نفسها. ولو انا ما عملتش الدوره بانتظام كل شهر هحط معاها بيكربونات الصوديوم اللي هي بتاعه الطعميه. طبعا استخدمتها معاكم كتير، بس انا كل شهر بعمل الدوره فانا مش هحطها دلوقتي. بعمل ايه كمان؟ بشغل الغساله على درجه حراره عاليه. اعلى درجه حراره عندك في الغساله شوف هي ايه واشتغلي. انا اعلى درجه حراره عندي في الغساله 60، فهشتغل عليها. وهعمل البرنامج بتاعي ساعة ونص. في عندي برنامج ساعتين وبرنامج ساعة ونص وفي حاجات كتيرة يعني. فأنا هختار البرنامج اللي هو الساعة ونص، بحيث إن الحرارة مع الساعة ونص دي بقى بتنضف لي أي حاجة في الغسالة، وما تخليليش أي ريحة وحشة. لو انت بتشتكي من ريحة الكمكمة كمان اشتغلي على اشتغلي على البرنامج اللي هو دون وشغلي الحرارة، فهتلاقي الدنيا حلوة جدا معاكي، وهتلاقي مفيش أي ريحة كمكمة ولا اي ريحه مش عاجباكي خالص، وهتلاقي الغسيل ريحته زي الفل. اهو انا استخدمت اللي هي الساعه و45 اهو تمام. هغطيها بقى وهشغلها واسيبها. وبعدين في فلتر كده في الجنب بقوم فكاه وبشيل منه اي حاجه. تعالوا بقى بعد ما نخلص طبعا هنقوم رايحين بقى نعمل ايه. نعمل كمان الغدا، وكمان هقول لكم على حاجه حلوه قوي. ازاي تخلي الحوض عندك ما يسدش خالص. هقول لك طريقه حلوه وانا مجرباها بقالي كتير. بجيب ملح خشن من عند العطار. الملح الخشن ده انا جايبه شويه، كنت جايبه ايه، الكيس دي كانت مليانه، كنت جايبه ب10 جنيه. كل شهر بحط في الحوض بتاعتي كبشه كده منه، كبشه شويه كده من الملح دون. وكمان بحط فيه البلعات عندي. بلاحظ بقى ايه، ان مفيش اي حاجه الحمد لله بفضل الله بتتسد خالص. بالعكس الحوض عندي دايما حلو وشغال زي الفل. خلاص بصوا بقى المنظر، مش هتلاقوا اي حاجه تتسد. تعالوا بقى نروح نعمل الغدا يلا مع بعض. هنشوف النهارده الغدا بتاعنا حلو جدا. الغدا النهارده بقى هيبقى ايه؟ هيبقى فراخ مشويه على الفحم. هقول لكم طريقه حلوه جدا زي المطاعم بالظبط. اول حاجه انت بتجيبي الفرخه عندك، طبعا بتكوني غسلاها حلو جدا ومنضفاها بالدقيق والخل والليمون والملح، بتخلي مفيش فيها اي ريحه زفاره. بتجيبي بقى الفرخه بتفرهديها بتعذبيها بتقطعيها من ظهرها كده. انا هوريكي دلوقتي تعملي فيها ايه. هقرب الكاميرا عشان تشوفي الطريقه الصح ان انت تقطعيها. بتجيبي سكينه او مقص يكون حامي وتقطعي الظهر تمام، او يعني بتشتغلي كده من الظهر، تقلبي الفرخه وتشتغلي ايه على ظهرها عشان نعذبها صح. اول حاجه معايا الفرخه زي ما قلت لكم حوالي كيلو 600 فرخه بيضه. طبعا الفراخ البلدي ما ينفعش تشوي. الفراخ البلدي بنعملها انها تتسلق، لكن الفراخ البيضه هي اللي احنا بنعمل لها شوي، يعني احنا بنشويها على الفحم او بنشويها في الفرن. هبقى اقطع السلسله اهي بتاعتها اللي في الظهر زي ما قلت لكم، وكمان بقطعها كده بالسكينه او بالمقص بفتحها. وباجي بقى بشيل اي عظم زياده انا مش حباه. اي عظم مش حباه هتشيليه بكل بساطه. والرقبه طبعا هنشيلها، هنعملها في الشوربه. ليه الرقبه بنشيلها؟ عشان ما تنشفش معايا. لو انا شويتها هتنشف خالص مش هتبقى حلوه، هترميها. بنيجي كده نغزغزها بقى كده في كل الاتجاهات. هنغزغزها دلوقتي. الاول بس هشيل معاكم اي عظم زياده. في حته كده في النص اسمها القرقوشه، انت بتقعدي تكسريها كده بالراحه بالسكينه. اي عظم زياده بتشيليه. طب لو انت مش عايزه تقعدي تخليها كده او تشيل العظم عادي، ممكن تشويها على كده عادي. هتتبليها التتبيله اللذيذه بتاعتها وتشويها عادي خالص. بس انا يعني ايه، بحب ان انا اشيل شويه عظم منها، ولكن مش كل العظم.
يعني مش بحب انها تبقى مخليه كده خالص من غير عظم، لا العظم ده برضو مزاج، يعني تلاقي العظمايه كده طلعي اللحمه من العظمايه، لازم نتعب شويه في الاكل، لازم نعمل مجهود. تمام. انا طبعا غسلاها كويس جدا وعامله لها، يعني زي ما اقول لكم كده، عامله لها ايه، باديكير ومانيكير، مخليها ريحتها حلوه جدا ما شاء الله، الليمون مخليها ريحتها حلوه قوي. عشان خاطر ما بحبش الفراخ بتاعتي بالذات او اي لحوم يكون ليها ريحه زفاره. هشويها بقى النهارده وهعمل معاها رز بسمتي، هيعجبكم قوي. اي عظم انا مش حابه ان هو يكون موجود بشيله. ممكن كمان تغزغزيها كده كده غزغزه بالسكينه او بالمقص. ده ليه بقى الغزغزه دي؟ عشان التتبيله تدخل فيها من جميع الاتجاهات، عشان تتشرب التتبيله، يعني عشان تتشرب التتبيله كلها. ماشي. غزغزي كده، طلعي غلك في الفرخه. بصي لو انت متضايقه من اي حاجه امسكي الفرخه بقى، طلعي فيها طلعي فيها كل طاقتك ومجهودك. خلاص انا كده عملتها. طبعا الجناح شلت الحته الزياده اللي بتبقى فيه، طبعا هجيب برضو المقص واعمل فيها كذا فتحه كده. ده كله بيسهل عليا التتبيل وبيخلي التتبيله حلو. يستحسن طبعا ان انت تسيبيها متبله يوم كامل، وممكن لو انت مستعجله هتسيبيها في التتبيله ساعتين 3 وكده خلاص. كده خلاص اهو، ظبطتها خالص من جميع الاتجاهات، ويعني ايه حاجه زي الفل. طيب هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ طبعا انا مجهزه التوابل بتاعتي، هقول لكم عليها اول لما نبدا. بصوا في هنا برضو حته عظمه انا فتحتها اهي، وهبدا اشيل العظميه اللي هي القرقوشه دي، وكده كفايه عليها قوي، يعني كده تبقى حلوه قوي. بصوا ما عادش فيها اي عظم، قليل قوي العظم. ممكن تشيلي عظم الدبابيس كمان لو انت حابه، لكن انا بحبها بصراحه كده. انا بحب الفرخه بتبقى كده، يعني مش بحب ان انا اخليها 100%، لا يعني بخلي فيها شويه عظم برضو عشان يبقى ليها عصب كده وانا بشويها. ده كله عظم صغير انا بشيله. تمام. لكن انا سبت بس الدبابيس وكده وخلاص. كده زي العسل اهي وزي الفل. نغسل بقى ايدينا ونيجي بقى نتبل التتبيله بتاعتنا اللي هتخليها بقى، بصوا ولا اجدع مطعم ولا اجدع حياتي بيشوي فراخ. انا من ساعه لما جبت الشوايه على الفحم دي بصراحه وانا معجبه بيها يعني قوي. انا بحب ريحه الشوي على الفحم جدا، فحتى لما بكون بره بقى اتبسط كده واقول يا سلام، الواحد عايز يطلع يشوي على الفحم. خلاص كده خلصناها. طبعا هديها برضو شطفه عشان ايدي مسكتها بيها كتير، وهغسل ايدي. وبعدين هاجي بقى ان انا اتبلها التتبيله بتاعتنا العسوله دي. هقول لكم تتبيله من الاخر للفراخ المشويه، هتشرفك بقى في اي عزومه. وهتخليكي كده راسك مرفوع. لو انت عندك عزومه اعملي التتبيله دي، وحياه ربنا زي بره واحسن كمان، يعني احنا احسن، احنا انضف. اول حاجه هاخد ميه البصل. بصي بقى انا هستخدم البصليه عادي، بس انا حابه اقول لك ان ميه البصل دي ممكن تستخدميها لوحدها من غير البصل، بتدي الفراخ طعم حلو جدا وبتديها ريحه حلوه قوي. هحط عليها بقى معلقه كبيره من البابريكا، معلقه من الملح، معلقه بهارات فراخ، معلقه من الحبهان المطحون صغيره، معلقه فلفل اسمر، ومعلقه كاري. وهحط مايونيز وكاتشب. والبصل نفسه هحطه اصلا هستخدمه على الفرخه لان بيدي ريحه حلوه جدا ليه. معايا شويه زيت خلاص، وشويه كزبره ناشفه كمان حطيتها على التتبيله. وهحط شويه من الخل صغيرين، ما تكتريش من الخل لان الخل بيزفر اي حاجه، بيزيد الزفاره، لا انت حطي حاجه صغيره خالص كده. تمام. وهنحط بقى هجيب حاجه واسعه عشان احط الفرخه عشان تاخد راحتها في التتبيله كده. دي صغيره مش هعرف ان انا احط فيها التتبيله، لا احط فيها بقى الفرخه بالتتبيله كده. وهسيبها ليله كامله. ليله كامله، ايوه هسيبها ليله كامله عشان خاطر لحمها يبقى بيدوب كده معايا، واما اكلها كده اتمزج منها. طيب يا حبيبتي لو انت مستعجله هتخليها ساعه او ساعتين هتبقى حلوه برضه، بس يفضل تخليها في التتبيله يوم كامل. تمام. بصوا انا حطيت كمان معلقه من السكر على التتبيله بتاعتي، لان السكر بيديها لها طعم حلو جدا وبيخليها تتكرمل. دلوقتي بقى جبتها ثاني يوم على الغدا، حطيتها في الشوايه اللي هي السلك دي، وحطيتها تتشوي. سبتها بقى تتشوي كده في البلكونه بقى. دخلتها بعد ما الفحم ولع معايا والدخنه كده بدات تدخن معايا. دخلتها بقى البلكونه وقعدت اشويها كده على الجنبين، سويتها. طيب بتاكد ازاي ان هي استوت يا حبيبه قلبي؟ بجيب شوكه وبغزها، لقيت الشوكه اتغزت كده فيها ودخلت للاخر، خلاص هي كده استوت من الجنب ده او من الجنب ده، بختبرها من الجنبين. بصوا عايزه اقول لكم ريحتها قلبه البيت كله وحياه ربنا تحفه. غدا كده فخم. بصوا شكله حلو ازاي، جميل جدا جدا ولا اجدعها حياتي. حطيت شويه بقدونس على الوش كده وطماطميه زينتها.
اتمنى الفيديو يكون عجبك، ودايما يا رب كده اشوفكم على خير، وبجد بحبكم جدا في الله. ما تنسوش بقى اللايك بتاعكم الجميل تحطوه، دوسوا لي لايكات كتير عشان انا بحب اللايك قوي، وبحبكم كمان انتوا، واللايك بيرفع لي الفيديو ويخلي اكبر نسب مشاهده تجيله. ما تنسوش بقى تدوسوا على لايك، وما تنسوش تشتركوا في القناه لو اول مره تشتركوا. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.